كم تملكتنا نساعات استدالة وزيناتات سبورت حيز قريبا لكو مس زيناتات سبورت ساعات دما مرس هايدم ودرات ماونتين بشكلتها أبناء قصالي تكاتي سبورت زرعل إجام كمزلو تورادرتن سوميان سبورت قليس أملهم سقا بزفرو أوالي دولو كم سعود مكا أربويم معرف قبرك زابيهرن قبر مدهن قبرك زابيهرن أول در بشكليتا كورسو النات ورادرو زركبو بشكليتين تاتن تخونو نتحزي بس يحمو زلو درجة مسارة زخونا مود در بشكليتا ماونتين عبز حزي ساعات تخرط زي قبرو لزلو مخانو زقالس خوينم ودرات ببزحين دحردا زدالو خوينم نتعودي إنا رأيو زاعت وتتكات سجنات مركب يكاليو سلزي قانتاتون لكع كم تنايك المحزي كبرختا اللون كبل دماء وسيخم يقلصو مسارة ماونتيني كماونتيني خالا كورسو تعبي أو يخبز وحدة نكاري بزوحت مرتوسي تحت ما يسألوا سلازي ماونتينز بتعمق حسوا اللو بقولات يخون بوداس ماونتين بتعمي تدخين يزلوا ونأتي أفتح أنا زل زنور خوا ساعات مجمرة ماونتين وردا نيرة دحر إخا ماونتين كلب دستارك زبيله مسكنيرنا أفتح ماونتين قص كوردا دجنا ماونتين أو كلت أنت نيرونا حججن بق أيلن بتعمي تماويت لله عبيتي بشكليتيناتات المركب أبسجنات مسرح يدلي بتوسع خدمة أبسجنات نزنت فوون أفلتك وهابل وزبال دما أبوهم محبر بسوميا بشكليتيناتات تجرى يعبيو تسفين أسلطاني جانتا ترانس محارو درينيوم أبتحت أمتا جيرو زسرح أكل يلن نتوم أبتحت خوينهم سرع زلون زت باب أميلن سلز حدا نتوم قلعت خبتحت ندحر ندلنا خوينا أبتحت نزسرح زل سوون كانت تباب علنا وشيز تزعبي تجمع زيو كم حساب جن كم محبر كوددر كوتسي يقولون زبل أقام لنا مخنياتو توم تقعدنتي نتوم كميوم زريزولو توادرتن دارا يوم موتيفيشن زخوننا سلازي داقم زمولا سلمان قدقن ندحتتنا هنا فدريشن مشكلتها تقرأي كمول سيز بالأمنة هالني تفدريشن وين أفتن كفلة كتما وريدو تسرعنا أو نسكف كفلة كتما بلانتو زقاهم جن تزبل سانيرنا تكاي وساني أمنا ماونتين مالتي حرف بيت صحفت فيدريشن بشكليتا تقرأي أي تبريو مسفن بقدام والدرات بوزحي كين دالو زدرت نازلو قداي بجتي يزبالو خينهم عبز عامت جن كابز حلف عامتات بزبالس أول الدرات كين دالو ينازبل تلمي كم زلوهم يجلسوا مقلس زخون كلش أحسن بسنبتنا ودادر توينا خالي زلو أو خالي زوازر لغة زعدلي تتكما يكونن سوينا نات توادر كيلو لما مسبجة تتحيزو every سنبت بسنبتو مسيخو ودادر زي خيل زي خم حدا ساقم اللو دار عناي مسيناينا برم قال كوي حلو كفل كتم عتاك اللو عيدر اللو نايب على المدور حمدون إنه قال ماونتين اللو معاد ماونتين اللو سمعنا هنا عناون يبلنا يجين نازي من الباش نازي كل تشعين عصر شومنتن تحيزويل ريتلني الناتو بعزلو حكيو أزي كم زيرنا هلوا جانتا بشكلتها دك نسيا مقلس عندرتا نزبلت أوصيت أبد أنكر لمن كم زر كبا جليسن برهانة بينا أولي دولو كم سعوك أربعين كاب جانتات مقالة سبع عندرتا حنت زخونت جانتا بشكلتها دك نسيا مقالة سبع عندرتا عبد حلف عامت أبز تخيلو هجراون على ملخون الجدرات زعجب وصيد كم زمزجبت أبارة تاجنتها زخنا مرسعيت شبرن برهان فقادوني زاربا. توصيد حرفي مالت طعمي صبو وطيتاتنا نمسكنينا بجانتها يخون بولجا مالتي بس حلو وطيتاتنا نمسكنينا. إثيوبيا شامبيونا المرة مالتي أو كم جانت حرف وصيد نيرنا ناشنال تيم لا. كالي أول تاجنتها زخنت سر كلام تايبو جنا كم جانتها بشكلتها مقالة سبع عندرتا بدرجة هجرن أفريكان أبز جبر وصواتا زن أدوسيد كم زعوتات جلز. مقالة سبع عندرتا عند سبورت كلام وطيتا تنا إثيوبيا كتيمات شنو شامبيون يادر قوت الجوج. كم جانتها مقالة سبع عندرتا أبو در شامبيون إثيوبيا شامبيون زخنو كاب جانتا نايوم صبغت زيت أمزجي ناينام. أبي كينيان رواندان استخايدا على شامبيوناون بدعمي صبغت زيت أمزجي ناينام. روتيتوجنا تنال بكينيا لايم برواندا لايم بتدرجوا جوات عليه بولد شامبيون لايم تأمطروا وطيتاس مسجبانال زرخبو لمدن وصيتن بمعقاب نزبلص بلوص وصيت نممصا ابت انكر لبناون اكلاون مدلاو كم زركبا وسيخني يገልጻ زي اسلطنا لولنا مسرت نسرح لنا ያው مدلاو حرفي زباي حرفي مات تهالنا ترينينج صبو نسرح لنا اينا صبو مدلاو نقبر لنا اينا كهم بالا لم يقتلوا لالو وددروች ካብ ሕዝን ዳሓር ዘለው ውድድራት ዘለጸ ውጽኢት ንምምጻ ጽቡቕ ስራሕ ንምስራሕ እናተደለና ንርከብ
የበለጠ ጥሩ ውጤት ለማምጣት የበለጠ ነገር ለመስራት እየተዘጋጀ ነው። ጋንታ ብሽክለታ ደቂ ኣንስትዮ መቐለ 70 እንደርታ ኣብ 10 ዓመት ጉዕዛኣ ብርክት ዝበሉ ክብርታት ከም ዝዓተረት ዘዘኻኸረ ኣሰልጣኒ እታ ጋንታ ታደሰ ሚካኤል ኣብ ሃገራውን ኣህጉራውን ውድድራት ብምስታፍ 3 ስፖርተኛታት ናብ ዓበይቲ ጋንታታት ከም ዝሕረዩ ይዛረብ። ልዕሊ 80 ዋንጫ ለእትየን ፍታ 10 ዓመት ውሽጢ እዚ 80 ዋንጫ ለእትየ ጋንታ ስለዝኾነ ብብዙሕ እውን እቲ ጋንታ ማንም ልምስክረሉ ጋንታ እዩ። 3 ቆልዑ ካብ ጥሪ ንልያ 3 ቆልዑ ኸይደኒዋ ብምንታይ እዩ ኦረዲ ብትናይ 2017 ነርና ዝዓመት እዚ ጽቡቕ እንቅስቃሴ ጽቡቕ ውጽኢት ለምጽኦ እዩ። ኢትዮጵያ ሻምፒዮን ኢና ኮይና ኢትዮጵያ ሻምፒዮን ለ2 ዓመት ኢና ኮይና ሓደሽትን ነባራትን ተጻዋቲ ብምውሃድ ዝሐሸ ውጽኢት ንምምዝጋብ ኣብ ልዑል ሞራልን ልምምድን ከም ዝርከቡ ኣሰልጣኒ ታደሰ ወሲኹ ይገልጽ። ካባና 3 ዝኸዳ ኣለዋ 5 ክትተርፋና ካብተን 5 ኣናእሽተን ቆልዑ ለምጽና እኒኦና ኸዚ እሳትን ኣካቲትና እቲ ውጽኢቱ ትነበረ ሒዝናዮ ልክ ንኸድ ነበረ ውጽኢትና አንገፋ እዩ ጽቡቕ ክለብ ስለኾነ ሰሓሊኻ ልመኻድ ተኣሽምና ማለት ታርጌትና ዝኸበርኩም ተመልከትና ነሰዓት ዝበናዮም ዜናታት ስፖርት ነዚኦም መስሉ ነይሮም ናባታ ኸልተ ክመልሰኩም ብወገነይ ኣብዛዚ መለኹ ሰላም